السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم. كل سنة وانتوا طيبين. واضح كده ان السنة الجديدة داخلة علينا يعني سخنة قوي. كان عندي امل ان السنة الجديدة زي ما احنا عمالين بنهني بعض كل سنة وانتوا طيبين، سنة سعيدة، اتفائلوا بالخير تجدوه ان شاء الله السنة الجديدة هتيجي معاها الخير. كلنا بنتمنى كده، ولكن نمنا ليلة رأس السنة وصحينا الصبح لقينا السنة داخلة علينا بالكرابيل. والله الهدايا الجديدة بالكرابيل. أول حاجة المترو أسعاره زادت، القطارات أسعارها زادت، الإنترنت أسعاره زادت، كروت الشحن الموبايلات أسعارها زادت، الكهرباء أسعارها زادت، توثيق العقارات زاد، توثيق العربيات زاد، الزيت زاد. ايه تاني يا جماعة؟ في حاجات كتير قوي زادت. هو ايه اللي حصل يا جماعة؟ هو احنا نمنا وقمنا بقينا مليونيرات؟ يعني هو الرحمة يعني كله ورا بعضه كده، يعني بتدونا خبطة على دماغنا ندوخ ونقع قبل ما نفوق بتدونا التانية يعني، ولا ايه؟ انا مش عارفة. هي الحكومة دي ما كانش الاوان تمشي بقى وترحل؟ يا سعادة الرئيس، يا معالي رئيس الجمهورية، تعبنا من الوزارة دي خلاص. طلبنا من حضرتك مليون مرة وقلنا الوزارة دي فاشلة، الناس كلها بتطالب برحيلها. أنا واحدة من الشعب، أنا كنت متخيلة بعد الانتخابات ما تنتهي وخلاص ما عليك، خلاص بقيت خدت فترة تانية ولا تالتة، ان الحكومة دي اول حاجة هتكون من الاولويات. الحكومة تتغير، الحكومة اللي مش لاقية اي حاجة تحل بيها اي مشكلات قالك يبنى. مفيش كده، الرواتب متدنية والاسعار عمالة بترتفع، الناس موهومة، الناس مرعوبة. يعني ايه ازازة زيت قد كده ب95 جنيه ولا اكتر كمان؟ يعني ايه باقات الانترنت تزيد 50%؟ يعني ايه الكهرباء كله ده؟ طب ناخد نفسنا. طب يعني الشهر ده حاجة، بعد اسبوعين حاجة، على مراحل، لكن كله اول ما السنة تنتهي تاني يوم واحد كل حاجة تتغير. احنا بنقبض بالجنيه مش بالدولار. يعني الحكومة بتفكر ازاي؟ ما هو نفس المواطن اللي مش لاقي ياكل هو المواطن اللي بترفعوا عليه الاسعار. المواطن عمال بيقول ارفعوا لنا الاجور، مش ارفعوا لنا الاسعار. تيجي تدور على الاسعار اللي عماله بترتفع في الاغذيه اللي احنا بنولول بقالنا سنه عماله تطلع. يحصل مشكله في البصل يوصل سعره 40 و45 جنيه، السكر يوصل سعره 50 و55 و60، الرز عمال يعلى لحد ما عدى ال40. ندور على المشكله فين؟ يطلع وزير التموين ويقول المشكله في التوزيع. وبعد ما يقول المشكله في التوزيع اللي هو يعني هو الوزاره بتاعته وزاره التموين، والمفاجاه ان اللي يبقى المسؤول عن التوزيع مدير مكتبه اللي هو مكتبه لازق فيه جوه الوزاره. يعني الحراميين من داخل الوزاره. نيجي لسه من كام يوم بعد المشكله الاولانيه نلاقي بيقبضوا على 30 فاسد تاني من الوزاره. كل الفساد ده في وزاره واحده، وزارة واحدة يطلع منها كل الناس الفاسدة دي. وعمال يا معالي الوزير تقول المشكلة في التوزيع، مش في الأسعار اللي بترتفع، مش في الناس اللي بتراقب الأسواق. يعني هو معليك انت كنت نايم؟ كنت فين والفساد ده بيحصل عندك في الوزارة؟ طب نخلص من السكر والزيت والمواد التموينية والبصل والمشاكل لما بيقبضوا على الناس الحيتان اللي محتكرة البضايع. نلاقي الأسعار بعد ما بيصادروا البضائع الأسعار بتقل شوية صغير. الأسعار هتنزل؟ لا طبعا بالطبع لا. يعني السكر بعد ما وصل للمرحلة العالية قوي كده في الأسعار بيقولوا ان هو ثبت على ال27. انا لحد حالا انا ما جبتش ال27 الا مره واحده، والسلسله السوبر ماركتات كلها بيدعوا انه مش موجود. تعالوا بكره، طب تعالي بالليل، طب لسه لحد حالا انا ما قابلتش اللي بيديني لابو 27 ده والله الا مره واحده بس، وبعد يعني مرار.
طيب الاسعار، نسيبنا من اسعار الاكل والشرب لسه بنتكلم فيها وبنصرخ منها، نلقى المشاكل التانية. طيب هو مفيش حلول ابدا الا جيوب المواطن؟ يعني ده الجيوب فاضيه ما شاء الله، احنا جيوبنا منفضه. طب ايه اللي ناقص تاني ما عملتهوش فينا؟ يعني انا مش فاهمه. يعني هي الوزارات كلها اتفقت على ان المواطن هو اللي كل المشاكل اللي بيعاني منها المواطن هو نفسه المواطن اللي هيحل المشاكل لما ترفعوا عليه. لا، والاسعار الجديده اللي عماله بتزيد لسه، غير القيمه المضافه وغير مش عارف رسوم ايه ورسوم ايه ورسوم ايه. انتوا متخيلين الرواتب عامله ازاي؟ طب احنا لو بنتكلم بقى على الشباب اللي ما عادش بيتجوز عشان اسعار الذهب اللي بقت فلكيه، وعلشان اسعار الاجهزه، وعلشان ما عادش فيه شباب خلاص بتتجوز، ندور نلاقي بقى اللي متجوزين بيتطلقوا ليه؟ لان هم مش عارفين يصرفوا، مش عارفين ياكلوا ولا يدفعوا ايجارات ولا الحاجات اللي احنا بنتكلم فيها دي كلها. خلاص بقت الاسعار دي خلاص ما حدش قادر يفتح بيت دلوقتي. نبص نلاقي ايه؟ كميه الطلاقات بقت قد ايه؟ بقت قد كده. طب الاطفال اللي بتتشرد بعد الطلاقات قد كده. طب المحاكم فيها قد ايه قضايا بتاعت الاسره قد كده. طب الناس دي كلها هتعيش ازاي؟ البنات اللي ما عادتش بتتجوز، الشباب اللي ما عادش بيتجوز وشايف ان هو ما عادش عنده مستقبل. يعني تكلم اي واحد كده من الشباب يقول لك جواز ايه يا عم، وانا مكفي نفسي عشان اروح افتح بيت كمان؟ هو انا لاقي اكل علشان اتجوز كمان؟ طب هو احنا رايحين لحد فين؟ الناس اللي متجوزه بتطلق، الشباب مش عارف يتجوز، الناس مش عارفين نعيشوا، الناس مش عارفين ياكلوا، الرغيف نفسه بقى قد كده. انا هتكلم في ايه ولا ايه؟ هي بقت كل حاجه في الحياه اختلفت تماما، والمرتبات لسه ثابته قد كده. ولا الكهرباء اللي عماله بتتقطع، الكهرباء بتتقطع لحد حالا ليه ساعتين او انا مش عارفه. يعني في الصيف كان بيبقى تخفيف احمال، طب احنا في الشتاء دلوقتي لا بنشغل تكييفات ولا مراوح، ولا الناس بتسهر حتى لحد الصبح زي اللي في الصيف قاعدين طول الوقت سهرانين وبيضيعوا وقت. ما عادش في الكلام ده. الناس بتنام بدري، عندها شغلها، خلاص ما عادش في السهر، الجو بارد الناس بتنام. لكن يعني الكهرباء الاسعار ترتفع، وكمان الكهرباء تتقطع علينا ساعتين كل يوم. امال لما يجي الصيف هتعملوا فينا ايه؟ وبعدين انتم يعني لو احنا كنا بتقولوا في حراره وعلشان الاسعار بتاعه البترول وعشان طيب هو انا كمواطن هفضل اتحمل لحد امتى؟ لحد امتى؟ يعني انا مش عارفه. يعني ده ما بقتش مشكله ولا 2 ولا 3 ولا ده مشاكل. احنا بقينا قايمين على مشاكل. الحياه رتم الحياه بقى سريع سريع سريع، والاسعار بتتغير كل ساعتين 3 مش كل يوم. بننهج، احنا بنجري بننهج، ما عدناش عارفين ناخد نفسنا. يعني الرحمه يا معالي الرئيس، شوف لنا حل في الوزارات دي. يا ريت الوزاره كلها من بابها تتنسف خلاص بقى، نغير بقى علشان الناس كلها مش قادره تتحمل. انا ما عنديش كلام اقوله اكتر من كده. انا واحده من الناس اللي بتصرخ وصرخت كتير واتكلمت كتير، ولكن من الواضح ان مفيش حد بيسمع. قبل ما اقفل الفيديو يا جماعه بتمنى تشيروه، لان الصفحه متدمره، الفيديوهات ما بتوصلش. لو انا بتكلم دلوقتي وبناشد الحكومه ولا بناشد سياده الرئيس فشيروا علشان صوتنا يوصل، لكن انتوا بتتفرجوا ولا بتشيروا ولا بتعملوا، والصفحه ما شاء الله انعدمت. فانا الفيديوهات اللي بعملها بتبقى زي قلتها. فبرجوكم يعني اعملوا مشاركات على الفيديو، واللي ما بيوصلوش يا ريت تشتركوا في القناه بنفس اسم الصفحه. اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. انا بشكركم جدا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.